تدري ليش قاعدين يرموا عربات المترو القديمة في البحر؟ المفروض إذا انتهى عمرها يودونها للتدوير صح؟ بس نيويورك عندهم فكرة أذكى، يسوحوها من السفن اللي تغرق وتصير موطن للكائنات البحرية. قالوا ليش ما نسوي نفس الشيء مع عربات المترو؟ أخذوا أكثر من 2500 عربة، نطفوها كامل، شالوا الكراسي، شالوا الزيوت، بعدين حملوها على سفن وراحوا لنص المحيط الأطلسي، ورموها في البحر عشان تصير شعاب صناعية. طيب شلون تشتغل هاي الفكرة؟ الطحالب والشعاب تلتصق بسهولة على الهياكل الحديدية، بعدها تجي كائنات زي بلح البحر وتعيش فيها، وهذا يزيد الأكل للأسماك 400 ضعف مقارنة بالرمال العادية. يعني الأماكن اللي كانت فاضية صارت مدن تحت البحر. والحديد أكيد مع الوقت راح يتصدى، بس ما راح يضر شيء في البحر، بالعكس راح يخدم النظام البيئي بشكل رهيب.